السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير ان شاء الله. كنتمنى ان الطاقة توصلني ديالكم البنات. نبداو بالبنت البيضاء ان شاء الله. عقدي النية ديالك وصفيها، صلي على النبي، وان شاء الله يكون فيها الخير عليكم جميعا يا ربي. قلبك تخممك باش ياتيك الله، قلبك تخممك باش ياتيك الله، قلبك تخممك باش ياتيك الله. البيضاء، متزوجة، عازبه، ارملة، مطلقه، يعني في جميع الاحوال. قلبك تخمم باش ياتيك الله. البيضاء، اللي بغات قراءة كتكون قراءة مدفوعة الاجر، اللي بغى فك السحر مرحبا. قلبك تخمامك باش ياتيك الله. البيضاء، قلبك على السيد معجون اللون، كتفكري وكدوي تكلمي على فليسات. ان شاء الله مازال كتسنى شي برية ولا شي ورقة، مازال غتكون عندك بالفرحه ان شاء الله على المجمع. البيضاء، البيضاء، شتك كتفكري في هاد السيد معجون اللون اللي كيدي الطرقان ويجيبها، وكنشوف فيه مغير. كاين ذكر اخر كيفكر فيك البيضاء، ذكر ابيض كنشوف فيه كيدوي كيتكلم عليك، ولكن كنشوف فيه مشموت وحاس بالشمته، داز عليه مرضى وتحبس من شي عتبة، ما بقاش باغي يدخلها اولا ما بقاش كيخرج منها. كنشوف فيه كيتمنى انه تكون عنده فرحه على طابله المخزن، على تريكه، بمعنى هذا السيد هذا البيض يعني تقريبا تكون كانت عنده طلاق وكان عنده شي مولود. هذا السيد البيض اللي كيدوي كيتكلم عليك وفايته فيه حاجة الشمته من طرف دراب القلم، يعني خدمة الفقهاء. كنشوف فيه كيفكر فيك، كيدوي كيتكلم معاك. كنشوف فيه هاد السيد اللي عنده حيره في الامور، ما عارف راسو من رجليه. كنشوف فيك انت البيضاء كتقولي سعدي ما هو سعد، صاده وعاطيه بالصده لكل شيء، مغيرة على بيت الفراش ديالك، مغيرة على المستقبل ديالك، مغيرة على الفلوس اللي كتحبس بين الوقات. كنشوف هنايا باللي كتقولي اللي باغيني على الحرام، دغيا رجع كيطلع لك الدم البيضاء، يعني دغيا رجعتي كتعصبي. كنشوف هنايا سمحوا لي البنات، كنشوف هنايا السيد معجون اللون، السيد اللي مايل تقريبا للحنطي. كنشوف فيه كيدوي كيتكلم على طرقان مغير مع المراة الكبيرة، المراة الكبيرة اللي كنشوف فيها باكية على نجوم الليل بسبب كتداعى معاه وكتمنى ليه الخير. كنشوف هاد المراة هادي اللي مريضه ومريضه في عظامها، كتفكر وكتفكر في الدراري اللي عندها، الذكورة اللي عندها. كنشوف السيد اللي اسمر قشو مرزم، كيدوي يتكلم على حاجة ثقيلة، ولكن هاد السيد السمر فايت فيه بيت الفراش مع واحد السيدة اخرى. هاد السيدة هادي اللي كنشوف فيها ماديات اكثر، كنشوف فيها باللي كطالبوا بحاجة الماديات. كنشوف فيه قشو مرزم كيشوف على طابله المخزن من هنا جوج الوقات ان شاء الله، بمعنى هاد السيد هذا كيشوف على طابله المخزن باغي يطلق، لان كنشوف في طريقه حتى محامي او شي حد باغي يتكلم معاه. ولكن هاد السيد هذا اللي اسمر كنشوف فيه باغي يظهر على شي راقي او لا شي فقيه، كنشوف فيه كيدوي كيتكلم عليه على نجوم الليل وباغي يمشي لعنده لانه شاك انه ماشي هو هذاك. بالنسبة لك البيضاء، كنشوفك هنايا كاين السيد اللي خدام في ادارة حكومية عنده المجمع مع طرف ثالث، عنده المجمع مع طرف ثالث، وكنشوف فيه هذا السيد هذا اللي كيظهر كيخلق مشاكل بوحدو وكيظهر عليها، هذا السيد اللي خدام في ادارة حكومية. ولكن انت يا البيضاء كتقولي سعدي ما هو سعد، اللي بغاني على حاجة الحرام. كنشوف باللي الامور ديالك كاملة تلفتي عليها وصديتي عليها. هنا كنشوفك البيضاء تقريبا 6 وقات، كنشوف دويتي وتكلمتي مع شي حد روحاني بين الطرقان، ولكن هنا كتقولي الا درت شي عمل روحاني غيتقلب عليا. هنا العمل الروحاني اللي غنقول لك انه الا كنتي باغا ديري محبة بلاش ما ديريها، ف نقي الطاقة ديال السيد اللي باغا تخدمي ليه شي حاجة، وديك الساعة ان شاء الله عاد باش يكون التيسير يعني نقية ولا من الاحسن ديري ليه غير يعني ابطال، من الاحسن يعني فك السحر، من الاحسن فك السحر. هنا كنشوف عليك الهضرة والكلام، كنشوف عليك الغيط فايتك شحال من حاجة وحاجه، بكيتي تتي على نجوم الليل، وكنشوف باللي هادشي كامل ما بقيتيش باغا طيحي الدمعة على حتى شي واحد، كيف ما بغى يكون النوع كتقولي انا ما بقيتش غنطيح الدمعة على حتى شي حد نهائيا. كاين السيد مقلوب الجنسية، مقلوب الجنسية اللي كنشوف فيه كيدوي كيتكلم على فرحه معاك انت، على فرحه معاك نتيايا. وهذا السيد هذا اللي كنشوف فيه كيشوف لك بين الوقات، ولكن شكون هي هاد السيدة هذه اللي وقفت بينك وبينه؟ وكنشوف فيها طامعه فيه، طامعه في هاد السيد مقلوب الجنسية، طامعه فيه على الماديات اللي عنده ولا الامور، او كان مواعدها او لا هي كانت مواعده راسها انه غادي يعطيها شي حاجة. فهاد السيدة هذه كنشوف فيها واقفة بينك وبينه، واقفة بينك وبينه، لدرجة انها كتدخل كاع رجال باش يخلوضوا العلاقة اللي بيناتكم. البيضاء يا البيضاء البيضاء كنشوف مازال تيسر عندك الامور، مازال كاين واحد السيد اللي كنشوف فيه ان شاء الله مازال يكون في طريقك، ولكن غتشكي فيه وغتقولي هذا السيد هذا حتى هو باغي مني غير الحرام. في الاول هادشي اللي غيكون المجمع عليه، غيكون هاد السيد باغي غير المجمع ديال الحرام، ولكن من بعد منها ان شاء الله كنشوف هاد السيد باللي غيقتنع انك انت واحد السيدة اللي يعني باغا المعقول، ولكن ديري بالك لانه مخلط العلاقات، يعني عنده علاقات كثيرة، كيدوي يتكلم بزاف مع عيالات، كيدوي يتكلم بزاف مع اشياء. هنا كاينه البيضاء منكم اللي فيت فيها حاجة رشان مخطيه في شي عتبة، وهاد العتبة هادي كانك ما بقيتيش حملتي تدخلي لها، وملي كنتي دخلتي وخرجتي منها كنشوف باللي الصحة ديالك بحال مرضتي، يعني طحطحتي عظامك دقدقوا عليك. هذا كان فال البيضاء. نشوفوا الحنطيه. حاولت اليوم ندير غير فال يا بسم الله يا رجال الله الصالحين الجواد امونا نوبه. صفي النية ديالك وعقدي نيتك الحنطيه ان شاء الله فيها الخير. قلبك تخمامك باش ياتيك الله، قلبك تخمامك باش ياتيك الله، قلبك تخمامك باش ياتيك الله. شكرا على التعاليق ديالكم البنات. شكرا لكل ما دار الثقة في تاروس وكارطه الجواد. عندك مجمع على حاجة الكتبة الحنطيه ان شاء الله. قلبك تخمامك باش ياتيك الله الحنطيه. الحنطيه بنت رجال الله بنت الجواد، كنشوفك مغيرة ومضيومه على نجوم الليل، كنشوفك كتغيري بزاف على شي ورقة اللي مشموته عليها او لا هضره وكلام تشمتي سمعتي شي هضره وغيراتك الحنطيه. تخمامك في السيدة البيضاء اللي كنشوف فيها كدود تتكلم على حاجة الكتبة على عتبة. ياتيك الله بالسيد معجون اللون اللي كنشوف فيه موسوس في دماغه، عنده حاجة الشك بزاف، عنده حاجة الشك كثيرة. الحنطيه كنشوف باللي غتحلمي هاد الايام او حلمتي حلمتي يعني بالمهمه. كنشوف هنا مجمع ديال الهضرة والكلام عليك بالذات من مراة روحانية كدو كتكلم عليك انتي بالذات مع واحد السيدة اخرى على بيت الفراش ديالك انتي، وكنشوفك باللي انتي مشموته على طرقان وعلى قش مرزم، على طريق وعلى قش مرزم، مشموته ومخدومه، مخدومة وعارفه راسك انتي مخدومة. انتي تقريبا عندك عندك ميمون كيوقف عليك بزاف، كتشمتي بينك وبين الذكورة، ما كتعرفي راسك من رجليك. كنشوف هنايا باللي كتمنى شي فلوس ومازال غتكون بين يديك من هنا جوج الوقات ان شاء الله، من هنا جوج الوقات. ولكن المجمع اللي عليك، المجمع اللي عليك كنشوف كلشي كيدوي كيتكلم عليك انت الحنطيه. دمعتك كنشوف فيها اي واحد يبكي، اي واحد يقول شي حاجة تكوني واقفة معاه وتكوني معاه. عارفه راسك بلي كتخدمي بين الوقات، وكاينه الحنطيه اللي مخدومة تقريبا 7 الوقات، هذه 7 ديال الاوقات، كانت عندك 27، كانت عندك 17، اولا دابا 7 شهور، اولا المهم 7 اوقات. كنشوف هنا كاين واحد السيد اللي معجون اللون، معجون اللون اللي كان كيدوي كيتكلم على التريكه او الاولاد، كنشوف فيه عنده حاجة الشك، شاك من جهتك وباغي يظهر، وباغي يظهر. هاد السيد هذا كانت عنده شي علاقة مع وحده، كانت عنده علاقة وبظهر مع وحده اخرى. هاد السيدة اللي كانت كدير ليه اعمال روحانية، ولكن الاعمال الروحانية كانت كدير ليه بحال المحبة. كنشوفك هنايا كتشوفي التقنديشه بين عينيك، يعني انت واحد السيدة اللي دائما يعني كتشوفي واحد الشوفه ديال واحد الانسانة اللي معقولة. كنشوف هنايا باللي كتغير في العتبة اللي كيكون فيها المجمع. كنشوف هنا البيض اللي كيشوف لك غيدوي ويتكلم معاك على شي فلوس وباغي يزهر على طرقان. الابيض اللي كنشوف فيه حتى هو فحالك فحالو، حتى هو même مقندش، ديما هاز حاجب وحاط حاجب. كنشوفك هنا مازال غدوي على طاقة روحانية، هنا 6 وقات ان شاء الله. كاين السيد هنايا اللي كنشوف فيه سمر، عنده مجمع في العتبة مع واحد السيدة اللي اختو او لا كتدخل في الشاده والفاده، يعني كتدخل في الامور كامله. هاد السيدة غادي تسمع بك وغادي تعرف بك، ولكن حذاري منها لانها غتخلق مشاكل بينك وبينه بسبب طاقة غديرها، بسبب طاقة غادي ديرها، فغتخلي الامور هنا بحال تقلب. كنشوفك هنايا كاين السيد مقلوب الجنسية اللي مغير غيار في غيار ومبلوكي محبس على شي امور على طابله المخزن عنده اللي متبوع عليها اصلا. اما الحنطيه اللي كنشوف فيها مع السيد اللي خدام في ادارة حكومية او شركه، كنشوف هذا السيد هذا اللي كنشوف فيه كيدوي كيتكلم على حاجة ديال الحرام، كيدوي كيتكلم مع ذكوره على حاجة الحرام. الحنطيه كنشوفك على نجوم الليل كتفكري في فلوس، الفلوس اللي كتوقف بين الوقات، ولكن عندك الحاجة الثقيلة ان شاء الله من هنا 6 الوقات بالفرحه ان شاء الله. هاد الفرحة هادي اللي كتغيري عليها الحنطيه بسبب الشك اللي كتبقاي تشكي واش هاد الفرحة عندي ولا ما عنديش. علاش؟ لان الحنطيه هنا اللي عندي كنشوف فيها بالوقات الفرحة اللي كتكون عندها بحال كتقل، بحال حتى حاجة ما بقاتش تقريبا كتفرحك، يعني حتى شي حاجة ما بقات كتفرحك، يعني تكون الاشياء ولكن كنشوفك ما بقيتيش كتفرحي بزاف ليها. الحنطيه هنايا كنشوف ان شاء الله مازال عندك المجمع، مجمع مع ذكر هنا اللي كنشوف عندك معاه بيت الفراش ان شاء الله بزهر، بيت الفراش بزهر. كاين شي فليسات ان شاء الله مازال غيدخلوك على طابله المخزن، على طابله المخزن ديالك الحنطيه. طابله المخزن ديالك اللي كنشوفك متبوعه عليها وكنشوف وجوه جديدة غتدخل ليها، بمعنى الشغل ديالك هذه تقريبا غيكون الشغل. ولكن هنا الحنطيه اللي كنشوف باللي كانت دار بين الوقات وقات كانت دار عندك ثقاف، هاد الثقاف اللي غيرك وغير الامور ديالك وكنوقف لك الحياة واحد الوقيته كنتي بحال تقولي عايشه في القبر، يعني ما حاساش براسك كنتي عايشه نهائيا. ولكن كنشوف مازال بيبان غيتحلوا، مازال كنشوف عندك المجمع ديال الخير ان شاء الله من بعد الشمته اللي دازتك، من بعد الفراق اللي دازك، من بعد الغيار اللي دازك. كنشوف امور مازال تكون عندك واخا كتحبسي باللوقات، كنشوف كتسهري اولا كيطلع لك النعاس. كنشوف مازال ان شاء الله الحاجة الثقيلة بالفرحه ان شاء الله تكون عندك واخا كتغيري عليها. هنا الغيار اللي غنقول لك ما تبقايش تغيري، واللي جات في راسك ديريها، ولكن ديريها وانت متيقنه انها في الصالح ديالك. هذا كان فال الحنطيه. اسمحوا لي البنات راه الحلقة عندي مريض، ومع ذلك خطفت هذا الوقت باش ندير لكم فيديو ما نخليكمش بلاش. السمراء يا السمراء يا بنت رجال الله، قلبك تخنق باش ياتيك الله. صفي النية ديالك وعقديها، صلوا على النبي البنات باش توصلني الطاقة ان شاء الله تكون طاقة خير. قلبك تخنق باش ياتيك الله، رجال الله الصالحين الجواد امون النبوة. قلبك تخمامك باش ياتيك الله السمراء. قلبك على الطرقان كتخمي وكدوز تتكلم على المجمع، تخمامك في رزق ان شاء الله ياتيك الله، مازال ياتيك الله برزق وبفرحه ان شاء الله. السمراء غتكون عندك شي فرحه على بيت الفراش، وكاينه منكم اللي غيكون عندها مولود جديد ان شاء الله، وكاينه اللي غادي يكون شي وجه جديد ان شاء الله على ود الفرح، على ود علام الفرح. كتفكر في المجمع بزاف السمراء، ابنت رجال الله، ابنت الجواد، ابنت الصالحين، متكيه على شجرة شرفه. ولكن هنايا علاش مقاداش مع جوادك؟ علاش مقاداش مع جوادك؟ هنا تقادي معاهم ان شاء الله، مازال تكون عندك الخير، عندك صداقه مازال في طريقك، صداقه تدي البلا والباس ان شاء الله. عندك صداقه ان شاء الله غتكون بين الوقات، غتدي عليك البلا والباس. كاينه منكم هنا اللي كانت فرحتها قريبه، تقريبا 6 وقات، ما بين 6 و7، وكنشوف بلي الفرحة ديالتك ما كملاتش، ولكن مازال تكون عندك فرحه جاية ان شاء الله. كنشوف عندك هضره وكلام على قش مرزم بينك وبين حنطيه اللون، كنشوفك غدو تكلمي على طابله المخزن. ربما هاد السيدة باغا تخرج من الشغل ديالها او من القراية ديالها، فكنشوف عندك المجمع انت وياها على هاد الامر هذا. غير هو اللي غنعاودو وغنعاود نكررو وغنعاود نقولها، السمراء عندك رجال الله، عندك الجواد، تقادي معاهم، صدقه في طريقك، قادي الامور، مازال تيسر لك ومازال تقاد عندك، لاني كنشوف عندك فرحه واقفة بين الوقات. كنشوفك هنا كتغيري على زهرك، ولكن الزهر مازال يكون عندك. كاين هنا في طريقك واحد السيد اللي كنشوفو طالع ليه الدم، كنشوف فيه باللي كيفكر في يعني في علاقات، او لا عنده يعني بليه، او لا عنده بليه. وهذا السيد اللي بقوة البلية كنشوف فيه مشكاك لاقصى درجه، يعني كيشك في راسو، كيشك في يديه. كنشوف هنايا السيد السمر هنا اللي غدو تكلمي انت وياه وبيناتكم فلوس، ولكن واش انت باغا من عنده فلوس او لا هو باغي يعطيك فلوس، ولكن هاد الفلوس هادي كنشوف فيها باللي كانك غتشمتي عليها السمراء. هنايا السمراء كنشوف عندك طاقة روحانية باللوقات غادي تكون، ولكن ملي كتبدايها كتوقفيها، كتبداي طاقة روحانية نقية، وكنشوفك باللوقات كتحبسيها وكتبلوكيها، يعني ما كتبقايش تكمليها. علاش؟ السمراء هنا كنشوف عندك هضره وكلام مع المراة الكبيرة على تريكه الغيار، على تريكه يعني ربما مريضه هاد التريكه هادي. كنشوف هنا كدوي تكلمي على طرقان، واش باغا يعني تجي عند هاد المراة او لا. المهم كنشوف عندك طرقان، مازال هضره وكلام على طريق ان شاء الله. كنشوف باللي هنايا بينك وبين واحد السيدة هضره وكلام اللي ما غتعجبكش، او لا غتقولي لها انت شي حاجة اللي قاصحة، غتقولي لها شي حاجة اللي ما غتعجبهاش. المهم غتكون بيناتكم هضره وكلام اللي تقدر وحده فيكم ما تعجبهاش الهضرة. هنا كنشوف مقلوب الجنسية، مقلوب الجنسية اللي كيشوف القش المرزم على الطرقان، كنشوف فيه عنده علاقة اخرى مع وحده اخرى، كيدو كيتكلم معاها بزاف، كيشارك معاها كل شيء الامور. انت مازال باغا تزهري ومازال باغا تفرحي ان شاء الله، فرحتك مازال غتكون على شي شخص اللي كنشوف فيه باللي عنده لبسه، وغتكون فرحه رغم ان فلوسه قليله او لا فلوسه يعني مهم ما كتبقاش. كنشوفك انتيايا المجمع ديالك مع الذكر الابيض، الابيض اللي محبس ومغير من جهتك، مغير من جهتك، ولكن باقي في طريقك. الابيض مازال في طريقك عريض الكتاف. انتي كنشوفك كتشوفي في زهرك، والزهر كتقولي هاد الزهر مالو منحوس، مالو متبوع، مالو ما كاينش، ولكن هنا راه كنقولها لك تقادي. هنا الاساس اللي عطاوني، كون ما كنتش مريضه غندير لكم يعني قراءة ثانية. هنا كنشوفك السمراء يعني تقادي مع جوادك، تقادي مع جوادك، مازال الامور المادية غتحل، مازال الامور اللي مزوجه كنشوف بيت الفراش ديالها مبلوكي بينها وبين الزوج ديالها، مازال غادي تفتح. وكاينه اللي هنا مازال عندها فرحه مع وجه ان شاء الله. هاد الوجه هذا اللي كنشوف فيه غير هو عنده حاجة البلية، عنده شي حاجة البلية، وغتكون عندك الفرحة ان شاء الله بالتيسير ان شاء الله. هنا كنشوفك بين جوج الوقات كيكونوا عندك المشاكل هنايا بسبب طاقة روحانية كانت مديوره عندك وشامتك السمراء، وهاد الطاقة الروحانية كتطلع لك بين الاوقات. كنشوفك كتعياي، كتمحطي، كتدقدقي، ما كتقديش توقفي، عينيك كيبداو يدمعوا او لا عينيك كيضروك، السنسول ديال ظهرك كتحسي به حتى هو ضارك السمراء. ولكن هنا مازال عندك الزهر ان شاء الله والتيسير، غير هو بمعنى اصح، وكنعاود نكررها ثالث مرة، تقادي مع جوادك السمراء. الا تقاديتي مع جوادك البيبان كاملة ان شاء الله بجهد الله وبجهد الرحمن غتقاد عندك الامور. هذا كان فالكم البنات. اللي بغات قراءة كتكون قراءة مدفوعة الاجر، اللي بغى فك السحر مرحبا به، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر، وشكرا للتعاليق ديالكم. مع السلامة في رعاية الرحمن ان شاء الله.